السلام عليكم ورحمة الله المتابعات والمتابعين الأوفياء في كل مكان. دائما في إطار تجارة العطور. وقفنا في الحلقة الماضية على قلنا واش اقتنعتي بتجارة العطور، وقلنا واش غادي واش كتفكر أنك تخدم دير براند ديالك، العلامة التجارية ديالك، وشجعتكم على هذه المسألة بزاف، ولا غادي تخدم بالعطور الجاهزة اللي ذكرت لكم فيها النيش وفيها الديزاينر وفيها الجينيريك. وقلت لكم ديجا بان الجينيريك فيه انواع كثيره بزاف، وحذرتكم من الكوبي، ما تخدموش بالكوبي بصفه نهائيه. وحتى في الجينيريك حاولوا تاخذوا لي برودوي اللي هما كاليتي طالعه وثمن مرخف. دابا غادي نقول لك واش باغي تخدم من الدار ولا باغي تخدم بالمحل. الى نبداو بالناس اللي بغاو يخدموا من الدار، اللي عندهم راس المال قليل وبغا يخدموا من الدار. الناس اللي بغا يخدموا من الدار ضروري غتركز على واحد الحاجه سميتها السوشيال ميديا. يعني غتكري كونت فيسبوك ديالك، انستغرام، هادو ضروريين. دير دي فيديو في تيك توك الى تشجعتي وانك دير فيديوهات. انا ما عرفتش علاش بعض الناس كيقول لك انا كنحشم نبين وجهي. علاش ما كتسرقش؟ كتبيع بحال داك اللي جالس في المحل ومبين وجهه كيبيع ويشري بحال هذاك محل واقعي، هذا محل افتراضي. علاش دابا انا كندير دي فيديو؟ علاش حتى انا ما نقولش لا حشومه الناس غيشوفوني؟ فين كاين المشكل؟ فين كاين المشكل يا اخوان؟ انت كتبيع وكتشري، بين وجهك وهضر وتكلم بكل شجاعه. الانسان يكون واحد شويه قوي. فإلا كنتي غدير تيك توك مزيان ودير فيديوهات على لي بارفان، على السلعة ديالك، وتبينها وتتكلم عليها، فراه أفضل. كتزيد واحد الثقة بالنسبة للناس باش يتقداو عندك. اليوتيوب مزيان تشتغل فيه حتى هو. أنا من البدايات ديالي الإخوان، البدايات ديالي في التجارة الإلكترونية كانت في اليوتيوب. البدايات كانت باليوتيوب. وغادي نعاود لكم بعض المواقف من هنا لقدام ان شاء الله باش تضحكوا شي شويه، تشوفوا شي طرائف ضروري يدوز منها الانسان. وحتى وممكن ما يدوزش منها الانسان. انا كنقول لكم المهم ديال المختصر المفيد ان الانسان يبين وجهه ويتكلم، ما فيها حتى شي عيب. هنا في راس المال اللي غادي يخصك الا كنتي غادي تخدم بالعطور الجاهزه، ممكن تبدا يعني تاخذ مثلا واحد 20 برودوي مخلطين. لي برودوي اللي غتخدم بهم حاول تشوف اشنو كاين في لا طوندونس، اشنو اللي الناس يعني كيتكلموا عليهم في السوشيال ميديا. وغادي هنا غادي نقول بين قوسين حذاري ثم حذاري من دوك الناس من التافهات والتافهين، وما اكثرهم. كاين بعض التافهين وتافهات يتكلمون من فراغ. كنشوف انا بعض الناس برودوي ديال الصيف يقول لك راه ديال البرد، برودوي ديال البرد يقول لك ديال الصيف، هذا راه ديال العود، هذا ماشي ديال العود. فحاول ما امكن ما تتبعوش يعني الناس اللي كيخربقوا لغرضهم فقط التجاره. وكاين بعض الناس، هذا ما يسمى حاليا بالمؤثرات والمؤثرين. راه كاين شي مؤثر ولا شي مؤثره تقدر تعطيه غير ريحه واحده وتقول لي تكلم لي عليها، ويهز الطاره والبندير وبدا يتكلم ويقول لك راه واو الحماق وما عرفت طيح اكثر من نايض. لا لا، شوف لي الناس اللي عندهم مصداقيه، شوفوا لي الناس اللي عندهم وزن في السوق، الناس اللي ما كتكلمش من فراغ. لان مؤخرا كل من هب ودب اصبح يتكلم عن العطور. ما عندناش مشكل، بالعكس عندنا مشكل. عندنا مشكل. المهم حاول تشوف شنو الحاجه اللي دايره الطوندونس. ثم حاجه اخرى، ملي غتبغي تمشي تقدا السلعه ديالك، ملي غتمشي لعند الناس اللي كيبيعوا الجمله. كاينه في السوق، كاينه الجمله الاولى وكاينه الجمله الثانيه وكاينه الجمله الثالثه. فحاول ماشي ما تقلبش دابا انت من الديبار، ما تقلبش من لا سورس اللي الناس اللي كيدخلوا السلعه بكميه كبيره، لانه ما غاديش تسوق لك وانت باغي واحد 10 ديال لي بارفان ولا 15 ولا 20 ولا حتى اكثر. يعني الناس اللي كيبغوا اللي كيديروا لامبورطاسيون كيهضروا في الكميات كبيره بزاف، كيهضروا في الملايين. فانت عندك واحد 2000 درهم او 3000 درهم بليزيو موا، يعني غتشوف شي واحد واخا تلقاه زيد عليك واحد 5 دراهم او 10 دراهم او حتى 20 درهم، فراه ما عندكش مشكل لانك ما غاتاخذش كميه كبيره وانت باقي في البدايه. فكتاخذ واحد ديك الكميه اللي غتخدم بها. وحاولوا مع انتشار ثقافة التقسيم، حاولوا تاخذوا لي فلاكون الصغار
وبيعوا التقسيم للاخوان ديالكم الاصدقاء ديالكم، افراد العائله والحباب الجيران. بدا يعني كتبدا بلونتوغاج، ولا تقدر ما تبدا كاع بلونتوغاج لان ممكن تلقى مشكل. على اي انت ملي غتبقى تشهر السلعه ديالك في الانترنت، غتبدا تقول لهم كاين عندي التقسيم بطبيعه الحال ما تقدرش تبيع تقسيمه واحده وتصيفطها تخسر عليها الكارطون السكوتش لومبالاج اكسيتيرا اكسيتيرا. اللهم حاول دير دي باك في التقسيم، مثلا دير كل 5 تقسيمات بقدا وقدا، وصيفط لهاد المدينه وصيفط لهاد المدينه، وبدا على بركه الله. المهم هو داك لو باس على لاكسيون، ما تبقاش تردد، لان داك التردد كيكلفك واحد الوقت بزاف، واحد ستريس بزاف. ربي كيقول واذا عزمت فتوكل على الله. صافي اتخذتي القرار، بدا واحد 2000 درهم وكذا، وبدا سميتو. واللي نوصيك عليه ملي تمشي لعند الجمال، دير فلوسك في جيبك وهز راسك ودخل باش تقدا السلعه اللي بغيتي انت، وما تعطيش فرصه للجمال هو يختار لك السلعه. وكنتمنى من الناس ديال الجمله ما يتقلقوش عليا في هذا السوجي هذا، لان ماشي كلشي الناس غادي يبغوا لك الخير، وماشي كلشي الناس غادي ينصحوك. كاين الجمال اللي غادي يبغي لك يدي ستوك على ظهرك نتايا، غادي يشوف واحد السلعه ما خارجاش ليه، غادي يقول لك خذ هذه راه مزيانه، هي اللي خاسر فيك وانت ما عارفش. فكون حاذق، كون انسان حاذق شي شويه، ويكون شويه على قد مسؤوليه، ويمشي عطاك هادي. الا شتيها خدامه لك خذها، ما خداماش لك قول لي هذه ما خداماش ليا، عطيني هذه. انت تختار السلعه ديالك. علاش قلت معذرة للجمالة؟ لأن الجمالة تبارك الله كاينة الفلوس، كاين رواج. إلا ما باعش هادي غادي يبيع عادي. ولكن واحد الشاب ربما خدم واحد عام وهو خدام، يلاه جمع واحد البركة قليلة، وتجي انت تبيع ليه الديشي اللي ما كيخرجش لك، غيتهرس بزاف ويبقى شاد ليه السلعة ديالو تما، تبقى السلعة محطوطة عنده شادة ليه الفلوس. فعيب، ما جاتش مازال. يعني هادشي كنقول الانسان يركز يعرف اشنو كيتقدى. واحد السيده مسكينه ما عندهاش باش تخدم، باعت خواتم ديال الذهب ديالها ولا سلفات، وجيت تعطيها اي سلعه تقول لها كي هذه راه زوينه، لا كانت زوينه عطيها. ما كانش كانت باش كاين باش تنصح وتعاون مزيان، ما كاينش باش تنصح وتعاون قول لي سير اخويا اختار السلعه ديالك انت اللي عارف باش غتخدم. بوان فينال. كنركز عليكم الاخوان، ملي تمشي لصحاب الجمله حاول انت تعرف اشنو باغي تاخذ. ربما هذه الحلقه هذه هنا، هذه هي النقاط اللي سجلت. وتبداو شويه ديال الاشهار، خلصوا شويه ديال الاشهار، ثم من بعد الا خدمتي مثلا واحد عام وشفتي راس المال ديالك غادي كيتضاعف، مثلا بديتي ب 5000 درهم، خدمتي عام لقيتي الربح تضاعف، فديك 5000 درهم اللي تضاعفات عندك تقول انا راه عندي راس المال باقي هو الحمد لله، راه هادشي اللي شاط راه نمشي نصرفو ونسافر ونخسر. لا، داك الربح اللي كاين خذ منه واحد شويه تمتع به، ولكن زيد كبر راس المال. ديما راس المال ديالك خصو يكبر، لانك اليوم بديتي بعطور جينيريك، شويه غتطلع للديزاينر، شويه غتمشي النيش، شويه ان شاء الله تبغي دير براند ديالك. يعني خص ديما راس المال ديالك يكون كبير. وكنتمنى ما نبخل عليكم باي حاجه، كنشوفها غادي تفيدكم ان شاء الله تبارك وتعالى. خليو لينا تعليقات زوينين، خليو لنا لي جيم، وبارطاجيو المحتوى باش يوصل للناس اللي مازال ما استافدوش. وان شاء الله تعالى مازال كاين ما يتقال.